اهلا بيكم اصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن الكحة الجافة، اسبابها وطرق علاجها وطرق الوقاية منها. لكن قبل بداية الفيديو من فضلك اعمل اشتراك في القناة وما تنساش تعمل اعجاب للفيديو. اهلا بيكم. الكحة الجافة تسمى ايضا السعال الجاف، وهو مرض يصيب الجهاز التنفسي، وسمي بالجاف بسبب عدم خروج بلغم اثناء السعال، ولكنه قد يتحول الى سعال يرافقه بلغم بعد تطور الحالة المرضية او عند حدوث تأثيرات مترافقة مع الزكام. وتظهر الكحة الجافة عند الشعور بنوع من الحكة البسيطة أو الجفاف في الحلق، وفي العادة ترافق حدوثها بعض الأمراض التنفسية، وبالتالي يعتمد علاجها على علاج المرض المؤدي لها، وأيضا من الواجب تناول أدوية تخفف من حدتها. أسباب الكحة الجافة: توجد مجموعة من الأسباب تؤدي إلى الإصابة بالكحة الجافة، وهي الإصابة بالإنفلونزا، ويعد من أكثر الأسباب انتشارا، أو كثرة التدخين أو التعرض لبعض أنواع الدخان المنبعث من الحرائق، أو الإصابة بمرض الربو وهو مرض رئوي مزمن، أو التعرض للغبار، أو الإصابة بالحساسية أو التهاب الجيوب في الأنف. وقد تسبب بعض أنواع الأدوية حدوث كحة جافة كالمستخدمة في علاج ضغط الدم المرتفع. أعراض الكحة الجافة: في العادة لا تظهر العديد من الأعراض على المصاب بالكحة الجافة، ولكن تظهر بعض منها مثل السعال المستمر لفترات زمنية طويلة، عدم الشعور بالراحة أثناء بلع الطعام، عدم القدرة على النوم ليلا، الشعور بألم في منطقة الرئتين، ظهور احتقان في الحلق، عدم القدرة على التنفس بسهولة وخصوصا أثناء فترة الليل. علاج الكحة الجافة: لا تعد الكحة الجافة مرضا خطيرا، وفي أغلب الحالات المرضية من الممكن أن يزول أثرها خلال أيام أو أسابيع قليلة، ولكن عندما ترافق مرضا من الأمراض التنفسية من المهم استخدام علاجات تساعد على التخفيف من تأثير الكحة الجافة، وتنقسم إلى علاج عشبي وعلاج دوائي. أولا، العلاج العشبي هو مجموعة من الوصفات العشبية والتي تتوافر عادة في أغلب المنازل، وتمتاز بفوائدها الإيجابية في تقليل أعراض الكحة الجافة، ونذكر منها خليط الليمون والعسل مع الماء الدافئ. أثبت هذا العلاج فعاليته مع الكحة الجافة. ويمكنك أيضا تناول الزنجبيل مع الملح عن طريق تقطيع الزنجبيل لقطع صغيرة ورش الملح عليها، أو غلي القطع وشرب الماء الناتج. ومن الممكن إضافة العسل من أجل التخفيف من نكهة الزنجبيل الحادة. كما ينصح أيضا استخدام الكركم عن طريق إضافة ملعقة صغيرة منه إلى ملعقة عسل وخلط المزيج معا، ويساعد هذا المزيج على النوم ليلا. أما عن العلاج الدوائي، يعتمد هذا العلاج على زيارة الطبيب حتى يشخص الحالة المرضية ويقيم درجة تأثيرها بالاعتماد على الأعراض الظاهرة على المريض ليصف له الدواء المناسب. فقد يحتاج المريض إلى استخدام أدوية أخرى مرافقة لدواء السعال. وأخيرا، الوقاية من الكحة الجافة: من الواجب التقيد بالنصائح التالية من أجل الوقاية من الإصابة بالكحة، وهي الحرص على شرب الماء بكميات كافية لحماية الحلق من الجفاف، وتجنب التدخين، والابتعاد عن شرب القهوة بكميات كبيرة لأنها تؤدي إلى التخلص من السوائل في الجسم بشكل أسرع، وقد تسبب أيضا الجفاف. وأيضا المحافظة على تهوية المنزل بشكل جيد. وفي النهاية نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسى الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك رأيكم في التعليقات.